صباح الخير عليكم. نوضنا الصباح مع dérangement تاع عبدو، والله غير dérangement. سمعوا سمعوا، نقتلو normalement يموت. l'anniversaire تاعو واش دار فينا؟ ها سكريمي وبعدين نديرو randonnée بالاخر ندير شوكو نقصه عبد المير. oui خويا اصبر دقيقة، خوتنا فاتت ميور ودركا randonnée la Cagole ميم مع الخوا كامل، بلاصة vrai شابه في البنين. سامي اللي كي تروح الكاتالوج تاعو شي الحاجة اللي ما تلقاهاش، كلمة التعب ما تلقاهاش. حوس في الكاتالوج ما تلقاش حاجة واسمها التعب. يا السلام عليكم. صحيح. السلام عليكم خوتي، رمزي معاكم في التيك توك. That God made me this day. Honey, I hear you, and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again. La randonnée تاع اليوم، bon j'espère جوزتوا ليلة مليحة كامل، يعطيكم الصحة. ونعاودوا له نقولوا له joyeux anniversaire خونا عبدو، على عقوبه 50 سنة ان شاء الله. 50 برك. انا قلتها، انا قلتها. حسدوك الله نطيح عليها جوج من عمرهم. المهم اليوم كاين randonnée vers le lac أوغلميم. كيما تعرفوا كاين بالك جماعة اللي ما طلعوش ليه، le lac أوغلميم c'est le plus haut lac d'Afrique، le plus haut lac العالي d'Afrique، راهو à 1700 متر. سمعت جاي في منطقة جرجره. lac أوغلميم هو بالقبيليه سميوه تمدا أوغلميم. تمدا أوغلميم on préfère حنايا تبقى اسمو تاع الصح تمدا أوغلميم. كي نهضروا ممكن نروحوا جهة اخرى ما نقولوش lac أوغلميم، نقولوا تمدا أوغلميم جاي في جرجره. هذا واش ندومونديو ان شاء الله. ما كاين aucun risque. كاين عبدو هو اللي راح يكون en tête، ماسي يكون في سيرفيل يغلق مع اسحاق. اسحاق نكون معاه، هو اللي راح ان شاء الله تخرج على خير. اليوم راجل ونص، اليوم اليوم راجل، اليوم راح يفرحنا اليوم. عاد كاين سامي وهنا سامي، يعني سامي يعرف مليح ال circuit. كاين عمار، كاين يعني c'est circuit اللي معروف. ونقول لكم لهنا الكلمة الاخرى تولي ليه. شكون؟ انت ما تمرقهاش. على بالي بالك تولي تضرب بالكف. وحاجه كي تغيب لك شاو. non non بالك وين تحصل. لا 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 رانا مع ال groupe، راك ال groupe اللي راح. en même temps c'est كيما قلت expérience، كل خرجه c'est une formation، c'est une expérience. خرجه ما تشبه لاختها. نقول لكم bonne randonnée، bonne route، وتكلوا على ربي سبحانه. بارك الله فيكم. هيا هادو هما ال groupe الاخرين. هو normal، هو يخدم في خدمته، هو يخدم في خدمته، او شغل يشوف فينا شغل معاز. شوفوا شوفوا. I love you too، نحبكم وماذا بكم. خلوا طبيعة كيما تلقيتوها كيما خلوها، وانتم زبلوا وحنا نطوايو في الشباب. هذا هو ال message. c'est bon، بارك الله فيكم. ما نقدرش نزيد لكم. الجزائر حره مستقلة ديمقراطية. عليكم، رانا intégrés. راك دير بتليفوني وابعت. تحية ليك ماسي. واجي يا ريري. ربي على راسو، ربي يحفظك، ربي يبارك. رانا في البنين يا خو. كاينه حاجة. كاين حاجة. هذوك العباد اللي كذا منا الحمد لله ما كاش، والعباد اللي كذا منا جاونا في البنين المشوي العباسي، ما عندي ما نحكي لك. و I love you too. عمار. بيبي، الخرجه هذه راهي fort، très fort، عرفت فيها على حوايج بزاف هكا بلي خاوتي خاوتي تحطهم فوق راسي. على بالي غلطت مع زوج من الناس، على بالي برواحهم رجاله، وراكم رجاله خاوتي، نموت عليكم. حيطيو لك وصلنا مور الروشي. انا حابة غير ناكل انا. يا دورتو هنا انا حابة زين، نموت عليك خويا عبدو، نشتيك حبيبي العباسي، ما نساكش خويا، عباك باللي نشتيك بزاف. عادل الشيخ. فهمت؟ وكي جيت كيما جيت خطره هذه مانيش مليح، خلاص يتنحوا كاع حبيبي. مرض والله غير مرض. حبيبي الخنقه chambre رقم 1، الميعاد هو الميعاد. OK عادل الشياكي، ايش t'ai oublié عادل، اسمح لي خويا، راك راجل ونص. عمار، من الاخر انت هو الملح تاع la famille، les randonnées تاع la famille، انت الملح ونعزوك بزاف بزاف، وعباك اللي كون تسحق حاجة وما تقولش نولي حنا ما نحبوكش، اذا سحقيت حاجة ما تقولش نولي ما نحبوكش. انا واحد من الناس نحبك بزاف وعزيز عليا، راك غالي في قلبي خويا تاع صح مناش. السلام عليكم عمار، نموتوا عليك. عمار نموت عليك خويا العزيز. عمار نموت عليك، ال bivouac بلا بيك ما راهو bivouac. Salut عمار، نحبوك ياسر ياسر ياسر، وان شاء الله تكون ديما مهني و bien وكلش، وراك في الجود صاحبي. واني عمار I love you too، والحكاية هذيك اللي كذا منا راني كذا منا وراسها في plaisir اللي وينا انا وياك شغل صحابك، شايف تسمى غير ما ولينا صحاب تاع خنقه ناجي ما نحكوش عليها، طفي الضوء، هيا bye bye. عمار نحبك بزاف بزاف، ورانا قايتك معاك والشدة في ربي ان شاء الله. يكون في عون المؤمنين والمسلمين اجمعين. سلام. عمار انت اخونا، نحبوك بزاف، les hommes ما نزعفوش منك 100 سنة. هيا. خويا عمار، رانا هنايا، راك في القلب خويا، بلاصتك راهي هنايا انت خويا، يا خويا راح خلاص راك على بالك، هيا تهلا يا من. عمار، على بالك بلي نحبوك بزاف وانت عزيز علينا، كيما انت تحبنا وشتينا وتسقسي علينا، احنا تنحبوك بزاف وراك في قلبنا، وراك انت هو العزيز علينا بزاف بزاف، وهذه لازم ما تنساهاش. هو اللي وانا زعفت انا ضربها. عمار s'il te plaît، زعما حط ثقتك في الله، تكون لازم تكون كبيرة وهذه الدنيا، ونحبك بزاف بزاف، وان شاء الله عمرك تكون طويلة، تكون اطول من عمرنا ان شاء الله يا رب، نحبك بزاف عمار. السلام عليكم عمار، تعرفوني normalement كامل. Je voulais passer un message خاوتي كامل، juste اللي قلقت عليه ولا وصلتو يسمح لي، يسمح لي، نشتيك. La vache qui rit يا خو، نحبوك بالفرماج ب la vache qui rit، كيما انت، كيما رايح تكون، كيما كنتي، نحبوك. Simplemente marcando los chingón. Stop till I get them in their birthday suit. So let me get you in your birthday suit. It's time to bring out the big balloons. So let me get you in your birthday suit. It's time to bring out the big, big, big. So let me get you in your birthday suit. It's time to bring out the big balloons. So let me get you in your birthday suit. It's time to bring out the big, big, big. Birthday suit. Birthday suit. So give me the rhythm and the عندي لاباس في البنين درك نخرج. اسماعيل برد اكثر من البارح، رانا جامدين. هذه هي لازم السهرة قليله اليوم. نقربوا شوية كي نجلس روح. Notre deuxième nuit في جرجرة chalet كاف. On a passé deux nuitées agréables مع الحباب. ان شاء الله نعاودوها prochainement. مو رمضان. Le plus tôt possible في رمضان. ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي ماسي. شكرا. راه البرد اكثر من البارح يا جماعة، اليوم ما فيها السهرة، اليوم فيها رقاد. هذه هي. لا فيها السهرة ان شاء الله. واو كلمة Agréable bivouac. الله يحفظ الحباب ولا يحفظ مولات المقارون ومول الدجاج ما هضروش عليه سكري ما يفيقولوش. صحيح. والله نتوحشكم والله. نحبوك ونموتوا عليك. انا تاني. شكرا. غنقولوا له غير حاجة الكريم، راكم راطي خويا، راكم راطيت الكبش، راطيت الدجاج، وراطيت المقارون. والله بهذه كرما راسي. بلاصة magnifique، bivouac في الشباب مع la famille في البنين. هذه هي ماسي في الجوت. انا في ال bivouac هايل en famille بالروس تاع اسماعيل والدجاج تاع الزهرة. Good تبع ماشي good، قولوا رايح في ال good. Non good. اسحاق رايح. Salut. اسلامه اسلامه ينون. حسيت بلاما. اسلامه دول. اسلامه لون هذه كوبيك هذا من خرجنا غير اسلامه. نعاودها. لا هنا. يعطيكم الصحة وعجبني المقارون بزاف. لا لا والله يعطيكم الصحة، والله c'est une très très belle soirée و très très beau bivouac تاع les 2 jours هذو جوزناهم مع الحباب، و ان شاء الله مور رمضان ان شاء الله on va reprendre. فتو اسحاق عسلامة يلوين ماشي ça fait plaisir تلاقيت بك لهنايا واليوم هبلنا انا وياك، راني حاسس بك وحاسس بيا. حبيبنا اللي ما جاش راطيتو قسما بالله la famille كانت classe المرة هادي، كان جيتو نتوما كانتو لي خير وخير وخير. سامي سنين الله يرعى السنين. دوك نزيدو شوية نروحو نرقدو. الصلاة تاع 2 تاع الصباح هذه تاع لوغارو، الصلاة تاع لوغارو الليلة. حلفت بلي يديها اسحاق الهندي وغير داها. وديتها وانا لو البنين ديرها ديناها وانا داروني pâtisserie بداو بيا انا الاول. انا اللي حشتها لي والله غير مريم لعبت contre وهي معايا داها الهندي بصحته. صباح الخير عليكم. La fin d'aventure. جماعة راهي تروح activité باش نوض بكري شوية، بصح لا غالب رقدنا. كيما راك تشوف اسماعيل ويا الله في روحتكم. عمار بارك الله فيك شيخ، يعطيك الصحة. اعطينا كلمة اخيرة، ارواحي تقيم. راني جاي. Bye bye، ملاقاة الخير ان شاء الله، صحة رمضانكم. Bye bye، طريق السلامة. هاد البرد يا خويا يا خويا. فلبني تولي راني جاي. غتلقى في رمضان ان شاء الله. الى اللقاء. Dernier bivouac تاع la saison ان شاء الله مور رمضان. صحة رمضانكم كامل. ملاقاة خير ان شاء الله. ايضا خوتنا يعطيكم الصحة. ميرسي كامل اللي جاونا لهذا ال petit واللي ما جاوناش نقول لهم برا نتلاقاو ان شاء الله في راكم مسموحين. مسموحين كامل، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير، واللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلطنا معاه مسامح دنيا واخرى. السلام عليكم. صح خير على خير في الاول. شنو السلام؟ لاباس قبايلي قبايلي ثم صحراء. Ça va لاباس. الاول نديكومبي نجمع شيخه من النار. C'est le moment نتفرق غنمز في رمضان هذا les sorties جديدين وسندا العالي ان شاء الله. ان شاء الله صحيح. شكرا اسماعيل، اقسم بالله غير توحشك. رمضان ولا في رمضان ان شاء الله جازوا يومين هايلين مع خونا ماسي ودي كيف قاعد. اسماعيل يا جماعة والله شوفوا انا دوكا وين يروح اسماعيل راه موراه. البنين او راح الشعر هذاك. كريم مرازي. لا هضره. كريمو. كريمو. العادة اخويا راك مراطي. راك مراطي والله. راك مراطي بالبزه بانكيك راك مراطي. المهم راح القعدة البارح قصرنا دروك نوضونا. المهم كلام راسي وراك. قولي لهم يتنحاو كاع. تنحاو كاع. تنحاو كاع. صباح الخير عليكم. احنا نايضين كاع مكربسين والله. mais فوتنا deux nuitées en famille formidables. كريمو والله العظيم بلاصتك خصت كريمو، ان شاء الله la prochaine fois تخرج معانا باذن الله. رمضان كريمو وجد روحك ان شاء الله. اذا ما جيش هذه الخطرة نحيوك. لا يجي ان شاء الله. يتنحى قلت اذا ما جاش يتنحى. يجي هيدا. شكرا ماسي. يتنحاو كاع. يتنحاو كاع. رايحة في البنين وجوزنا الله يبارك مع la famille كما كالعادة، ربي يحفظكم. صحيت. الحاجة الاولى اللي نقولها لك قلتها لك ça fait 2 jours، النهار الاول اللي شفتك حبيتك. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. وان شاء الله ماشي الاولى وماشي الثانية، ودائما نتلاقاو باذن الله. نتلاقاو وتهلا في روحك ان شاء الله. هيدا رمزي. ميرسي ميرسي. امين عاش. السلام عليكم. ان شاء الله نتلاقاو مور رمضان. خويا صحة رمضانكم كامل l'équipe، ونتلاقاو مور رمضان ان شاء الله. يعطيكم الصحة على هذا ال bivouac. ال prochain bivouac ان شاء الله نتلاقاو كامل. كريمو ان شاء الله تكون معنا. خليناك العظم. هذا dédicace لخونا مولود، ربي يشافيك اخويا ان شاء الله. صحة رمضانكم، وان شاء الله نتلاقاو في رمضان ولا مور رمضان، وجازت يومين شابين مع كاع الفاميليا. صحة رمضانكم. كريم راكم راطي، قال لك عمي مراد نرسل لك العظم في الطاكسي صايدي مسنية. ان شاء الله نتلاقاو في رمضان. صحة رمضانكم، ان شاء الله نتلاقاو bivouac ال prochain مور العيد ان شاء الله يا ربي، وصحة عيدكم. جماعة واش نقول لكم، la famille بارك الله فيكم، ونحبكم بزاف بزاف ونموت عليكم. صحة عيدكم، ما نقولش صحة رمضانكم، كاين ناس ماهوش تصوم. صحة عيدكم. مالا نتلاقاو للعيد الكبير ان شاء الله. امن عاش. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's the only one that walks beside me. My shadow. راح درناها. واش نقول لكم، تبعونا مازال راه جيت جاي. باذن الله وجاي. تبعونا، وكاين في رمضان وكاين مور رمضان العيد. ومن عاش. Alone. عبر عن شعورك يا ريري، عايشين بالبنين. Someone out there will find me. Till then I walk alone. I walk alone, I walk up. شي بدي عكس من شي ما بغمش العلاقة راه تحبوشي تلعب قلبك حسبني بوشي هادي روشي خلي بوشي هذا في خاطر كريمو. عندي مرتي حبة نيميريكي ديجيتال. Son regard sur moi, où sont mes amis, où sont mes ennemis? Y'a un fait sur ton les amis. Mi corazón, mi corazón. Maman m'a dit attention, mes corazón. عمي مراد، عمي مراد. J'ai pu les calculer, j'ai éteint le téléphone. عاود مراد، عاود مراد. Maman m'a dit attention, mes corazón. عمي مراد، عاود مراد. J'ai pu les calculer. يا الهندي، يا الهندي، رايحة في البليد، رايحة في الكون. Il est pas trop poli, toi t'es dans le love, tu l'aimes. Je veux pas l'anesthésier, son cœur ça présente pas. Elle a pas la son cœur ça présente pas. Elle m'a pas son cœur ça présente pas. Et mon titre est ravi, j'ai pas compris mais t'es comme ça. Son cœur ça présente pas. Elle m'a tapé à l'heure qu'il est, son cœur ça présente pas. Arrête vite ta comédie. تخيل ونفس هذه. هذه مرات الهندي، هذه مرات الهندي تغني للهندي. راهي تغني عليك. هذه ماسي قال لك نتعلم لها المرة الجاية في المنظور. وي لازم. هندي بكاتنا والله، بكاتنا الهندي. واش هضرت عليك؟ هيك اسمع، اسمع. هضرت على العيال. اسمع. زيد لها شوية بوليس. قالت لك علاش الهندي خليتني ورحت ليه؟ يا خليتني غير les souvenirs. او الهندي غير قال لك كنت الدنيا دنيا ما عنديش واحد كيما انت. Clash direct، clash en direct. قال طولت عليا، عاود ولي للدار توحشتك. روندات هنا، روندات. قالت لك حنا فاميليا. Jamais, jamais. Donnez, donnez. Mr. Super Psycho, Suits and Coops in Morocco. عجبتكم الرحلة ديروا لنا j'aime في ال page تاعنا، هاك على بالكم بها www.masi.com.